المهم السلام عليكم، dédicace اي واحد مشاهد، ما عندناش مع الكسالى، قرا وجي تقرا. السلام عليكم واهلا وسهلا بكم مشاهدينا الكرام، كنتمنى جميع المتابعين يكونوا بصحة جيدة وعلى احسن الاحوال. مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد اللي غادي نشوفوا فيه عطل جديدة لجميع التلاميذ والتلميذات، اللي غنتعرفوا على التفاصيل ديال هذه العطل وغنتعرفوا على التواريخ الرسمية ديالها من لائحة العطل الرسمية ديال وزارة التعليم اللي كاينه في المقرر الوزاري. ولكن قبل ما ندخلوا في هذه التفاصيل متابعينا الكرام، ما تنساوش تعطونا like للفيديو باش تشجعونا نستمروا في نشر كل جديد، ايضا تخليونا شي تعليق مشجع باش يوصلكم دائما كل جديد ديالنا. فندخلوا في تفاصيل الفيديو بلا ما نطول عليكم متابعينا الكرام. فإلا مشينا للائحه العطل الرسمية من وزارة التعليم، فراه غتكون عندكم واحد العطلة ولا جوج ديال العطل. غتكون عندكم العطلة ديال عيد الشغل اللي غتكون عندكم نهار الخميس فاتح ماي، يعني الخميس 1 ماي في شهر 5 بطبيعة الحال. وايضا غتكون عندكم واحد العطلة بينيه رابعه اللي غتكون من نهار الحد 4 ماي حتى نهار الحد 11 ماي، غادي يكون فيها 8 ديال الايام. هذه العطلة البينية غتكون هي اخر عطله بينيه في هذا الموسم الدراسي بطبيعة الحال متابعينا الكرام. فهادشي كاين متابعينا الكرام في الحلقة ديالنا، تهلاو لنا في راسكم ونتلاقاو في حلقة جديدة ان شاء الله.